أعدائنا محاوطيننا من كل الميلات، والمجتمع الداخلي تبعنا منه متراص الصفوف تماما. نحن بنينا وطن على رمال متحركة بدون ما ندفع له أي ثمن وبدون ما نحط له أي تضحيات. 200,000 جندي غريب على أرضنا و600,000 لاجئ غريب على أرضنا. البيانات الرسمية يلي عم أو إلى ما هنالك، تحية لبنان وإلى ما هنالك للبنان. شو معناتها كل هالكلمات وشو معناتها كل هالتعابير وقت يلي محتلين اليوم لبنان، وقت يلي عم بيجربوا يدمروا لبنان، هن يلي عم يتلقوا المساعدات من الاشخاص يلي عم تكتب وتوقع هيك بيانات.